Salut les amis, معكم عماد زنيتي. مرحبا بكم في حلقة جديدة من لا سيري ديالكم ابخوندر لو فرونسي ان 60 جور. قبل ما نبدا معكم غادي نشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم، على لي لايك، على لي بارطاج. ميرسي بوكو. ان شاء الله كيف ما شفنا في اخر حلقة شفنا لي ديتيرمينون، شفنا لارتيكل ديفيني الى لارتيكل انديفيني. ان شاء الله اليوم غادي نكملوا هذا الدرس هذا، غادي نتحولوا ان شاء الله لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. لي زادجيكتيف ديمونستراتيف c'est-à-dire les adjectifs démonstratifs هما صفات الاشاره تيكونوا ديما قبل واحد الحاجه باش نعطيو واحد الصفه. مثلا تنقول لك هذا الرجل، هذه المراه، هذه الاشياء. فهمتوا؟ تنعطيو واحد الصفه هي باللغه العربيه هي هذا، هذه، هذا. فهمتوا؟ هذه هي اللي كاينين فيها 4. كاين سو، سيت، وسيت، وسي، وكل وحده فين تتصلح. ما يمكنناش نفرقوا بيناتهم. ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم. كاينه سو الدراري ركزوا معايا. سو تتسبق ديما الاسم المفرد المذكر الذي يبدا بساكن. المفرد المذكر الذي يبدا بساكن. الى عقلتوا في الحصه اللي فاتت قلت لكم بان لي لاتر اون فرونسي فيهم 26 لاتر. كاين 20 تيتسموا كونسون. ايسي لاتر سميتهم لي فوايال. قلنا هما كاين ا، او، او، اي، يو و ايغريك. وقلنا بارفوا اون اجوت لو اش. هادو هما لي فوايال. اذا هاد سو شنو هي؟ هاد سو تتكون مع المفرد، ياك؟ مع المفرد، ولكن اللي تيبدا بهادوك ال20 الاخرين، بهادوك ال20 الساكنين اللي كونسون. فهمتوني؟ مثلا الا قلنا ليفغ راه مذكر وتيبدا بال، يعني ما تيبداش بهذوك لي فوايال. اذا نقولوا سو ليفغ. فهمتوني؟ الا جيت عطيتكم عاوتاني كلمه ستيلو باغ اكزومبل، ستيلو حتى هو راه مذكر، ياك؟ وما تيبداش حتى هو بهذاك، تيبدا باس، يعني ما تيبداش بشي كلمه من هذوك لي فوايال. يعني نقولوا سو ستيلو. فوالا هذا هو سو. on ajoute ce avant un nom masculin qui commence avec consonne. تبدا consonne، زعما حرف ساكن ماشي بلي فوايال. فوالا غادي نهبطو. كاينه سيت اس، كاينه سيت سي او تي. هذه الدراري هي مفرد المذكر، ولكن هذه تبدا بمتحرك، تبدا بهذوك وحده من هذوك السته اللي قلنا، ولا قلنا بارفوا اون اجوت لو اش. الوغ شي كلمه مثلا مذكره فيها هذه، كاين مثلا اوم. الوغ شنو نقولوا سيت اوم. ما نقدروش نقولوا سو اوم، نقولوا سيت اوم. عرفتوا علاش؟ حيت تبدا باش، واش تنعتبروه من هذوك المتحركين. فهمتوني الدراري؟ نقدروا نزيدوا شي كلمه اخرى، مثلا كاينه الاف، ياك؟ كاينه الاف. تلميذ هو راه مذكر ولكن بادي باو. قلنا شنو هو؟ راه من هذوك سميتو لي فوايال. اذا نقولوا سيت الاف. فهمتونا الدراري؟ نتمنى انكم تكون بانت لكم القاعده باش تمشيو في الطريق الصحيحه. كاينه سيت سي او دو تي او. هذه الدراري المفرد المؤنث. فين ما نلقاو شي كلمه مؤنثه ومفرد وحده تنزيدوا حداها، مثلا في شنو نقولوا سيت في. هذه البنت. فهمتوا؟ نزيدوا شي كلمه اخرى. كاينه مثلا حتى هي الاف حتى يكونوا فيهم دي غارسون اي دي في، ياك؟ نقولوا سيت الاف. هنا عندنا كاينه سي او اس. هذه الدراري سواء المذكر سواء المؤنث. هذه تتقول لهم هذه في الجمع تنقولوا المذكر والمؤنث. مثلا الا قلت لك ليفغ راه مذكر، ياك؟ ولكن حنا الا بغينا نديروا الجمع نزيدوا عليها اس على فان، نقولوا سي لي ليفغ. مثلا نقولوا عاوتاني شنو نزيدوا، نقولوا سي بونطالون.
سي بونطالون، السراويل، هذه السراويل. فهمتوني ولا فهمتوش؟ وكاين الامثله، عده امثله. هو الدراري لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، هادو هما راه ساهلين، غير في المدرسه تيبداو يصعبوهم علينا. هادو هما تنبغيو نقولوا مثلا عندي هذا ستيلو نقول سو ستيلو حيت هذا مذكر. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. غادي ندوزو ان شاء الله لواحد الدرس هذا نديروه في هذه الحصه، غادي نديرو جوج ديال الدروس في فيديو واحد. عندنا لادجيكتيف بوسيسيف، لادجيكتيف بوسيسيف اللي هما صفات الملكيه. مثلا تنقول لك قلمي، دفتري، اختي، اخي، ابي، امي. فهمتوني؟ شي حاجه ديال الملكيه تيملك هذاك الشخص اللي تيدوي عليه، ياك؟ هاد الصفات الملكيه بما انهم قلنا صفات الملكيه تيكونوا مرتبطين بلي برونون بيرسونيل، جو، تو، il, نو، فو، il, elle، ياك؟ هادو الدراري حتى هما ما كاينش حاجه صعيبه، كاين فيهم المذكر، كاين المؤنث وكاين الجمع، ياك؟ فاش تنبغي نقول لك مثلا خويا، خويا مذكر، شنو نقول لك؟ نقول لك مون فخير، مون. هذه ديما وهذا سميتو هاد صفات الملكيه الدراري دائما تكون قبل الاسم، عمرها ما تجي مورا الاسم، ديما تكون قبل الاسم. فهمتوا؟ وهي تنديروها للدلاله على شي ملكيه ديال شي حاجه. فاش نقول لك خويا يعني هذاك بحال ملكي ديالي هذيك الحاجه. فاش نقول لك ستيلويا، فاش نقول لك دفتري، فاش نقول لك طوموبيلتي، فاش نقول لك داري، واش فهمتوني؟ شي حاجه ديال الملكيه. يعني تنستعملوا لي زادجيكتيف بوسيسيف. الا كان في المذكر الدراري في جو، فاش نبغي نهضر على راسي في جو تنقول مون. الا كان في المذكر تنقول مون. الا كانت مثلا بغيت نقول خويا غادي نقول مون فخير، بغيت نقول اختي غادي نقول ما سور. في المؤنث تنقول ما. في الجمع الا بغيت عندي خوتي فيهم مذكر والمؤنث ولا غير المذكر، هذه ما كاينش مشكله. في الجمع اون جينيرال تنقول لك مي فخير ولا مي سور. واش فهمتوني؟ هادشي تنظن بان راه هادشي ساهل. في المذكر تنقولوا مون، بالنسبه للجو تنقولوا مون، ما، مي الجمع. في تو الا كنتي تهضر على انت تتقول، الا بغيت نقول لك انت خوك مذكر غادي نقول لك سي طون فخير، طون فخير. الا بغيت نقول لك اختك غادي نقول لك تا سور. الا بغيت نقول لك خوتك غادي نقول لك تي فخير. فهمتوا الدراري؟ هادشي راه تيبان لي بانه ساهل. عندنا هنا فعيل هو، فاش الا بغينا نهضروا على المذكر بغيت نقول له هو خو نقول له سي سون فخير. بغيت نقول له هو راه ختو نقول له سي سا سور. بغيت نقول له على خوتو غادي نقول له سي فخير، سي فخير ولا سي سور. فهمتوا؟ هذه في الجمع سي تنقول له سون سا سي. عندنا الدراري في نو نحن في نو. الا بغيت نهضروا على المذكر الدراري تنقولوا نوتر، وفي المؤنث حتى هي تتبقى نوتر تنقولوا اخواتنا. واش فهمتي؟ فيها المذكر فيها المؤنث تنقولوا نوتر، وفي الجمع الدراري تنقولوا نو. عقلوا ان او اس. عندنا فو ادراري، فو انتم تنقولوا الا بغينا نقولوا له على سواء في المذكر سواء في المؤنث تنقولوا فوتر تنقولوا فوتر فخير، اخواتكم. فهمتوني؟ وفي الجمع الدراري فوتر فخير، خوكم زعما. وفي الجمع الدراري تنقولوا في او اس. عندنا الدراري ال افيك اس في المذكر، وفي المؤنث تنقولوا لور سون اس، لور. وفي الجمع تنقولوا لور افيك اس. انا نعاودهم دغيا. هانتوما جو تنقولوا في المذكر مون، في المؤنث ما، في الجمع تنقولوا مي. تو في المذكر تنقول طون، في المؤنث تنقول طا، في الجمع تنقول تي. il في المذكر تنقول سون، في المؤنث تنقول سا، في الجمع تنقول سي. نو مذكر مؤنث تنقولوا نوتر، في الجمع تنقولوا نو. فو في المذكر وفي المؤنث تنقولوا فوتر، وفي الجمع تنقولوا فو. ال افيك اس في المذكر وفي المؤنث تنقولوا لور، وفي الجمع تنقولوا لور افيك اس. فهمتوا؟ باش تنحفظوهم في المذكر تنقولوا مون طون سون نوتر فوتر لور، في المؤنث تنقولوا ما تا سا نوتر فوتر لور، في الجمع تنقول مي تي سي نو فو لور. فهمتوا؟ هذا هو باش تنحفظوا. كان معكم عماد زنيتي، تنتمنى انكم تكونوا توفقتوا وتستفدتوا معايا. ما تنساوش تبارطاجيو وتلايكيو لي فيديو وتخليو دي كومونتير اللي زوينين بحالكم. بسلامه، الله يعاونكم.